السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبأحسن حال يا رب. النهاردة هنعمل حبة سندوتشات حلوين كده مع بعض. هنعمل سندوتشات كبدة عصافيري وسندوتشات سجق. هو غدا سريع كده. بنتي هي اللي مصوراه، لان ده كان غدا ليها ولأصحابها، كانوا جايين لها، فحبت تعمل لهم حاجات سريعة كده وسهلة. فهنعملها مع بعض كده وهنشوف هنعملها ازاي. هنسمي الله ونصلي على الرسول عليه أفضل الصلاة والسلام. نبتدي معانا نعمل السندوتشات الكبدة وسندوتشات السجق. هنا الكبدة احنا مقطعينها عصافيري، وده السجق غسلناه كده شطفناه. ودي حطينا طاسة على النار وفيها شوية زيت. أول ما الطاسة سخنت هنبتدي ننزل بالكبدة بتاعتنا ونديها تشويحة كده سريعة. لازم نعمل لها زي صدمة كده. حط لها معلقة توم مفرومة، معلقة كمون، وهنسيبها كده تتشوح على النار ونديها تقليبة. حطيت لها معلقة من الملح، وضفت لها معلقة من الكزبرة الناشفة، ومقطعه لها كده فلفل سبايسي ضفته عليها. وهبتدي ان انا اشوحها كده مع الفلفل والتومة والملح والفلفل. طبعا الكبدة من الحاجات اللي بتحب الكمون والثوم. بتديكي نتيجة حلوة قوي وريحة كده، بتبقى ريحتها مفحفحة لما بتحط لها التومة والكمون كده. بتديكي نتيجة حلوة قوي وريحة حلوة. بتديكي نفس الريحة كده وتبقي شامة زي ريحة كبدة العربيات اللي احنا بنشم ريحتها واحنا ماشيين في الشارع ونتلهف عليها. بجد بتبقى ريحتها حلوة قوي. بس دي طبعا في البيت بنظافة البيت وبحاجة طبعا انتي مطمنة وعاملاها بايديكي. دلوقتي هحط طاسة على النار، حطيت فيها شوية من الزيت وهبتدي انزل بالسجق. وهشوحه كده تشويحة. هو السجق ما بيتقلبش كتير، يدوب بتحطيه في طاسة سخنة على النار كده وتسيبيه بياخد تسويته كده مع نفسه. هنا انا حطيته كده كله على النار، على نار عالية طبعا. وهبتدي احط له فلفل، مقطعه له فلفلتين 3 كده، فلفل رومي وفلفل سبايسي، وقطيتين مقطعهم مكعبات، ومقطعه بصل كده شرايح هحطه عليها. وهديله كله تقليبه مع بعضه كده عشان ياخد كله من طعم بعضه. طبعا القوطة والفلفل والبصلة هياخدوا كده من طعم السجق وهيتشوحوا كده في السمنة اللي نازلة من السجق او الزيت اللي نازل من السجق دون. هو السجق بيبقى متبل طبعا، تتبيلته منه فيه. فانا هحط بس شوية من الملح عشان الخضار اللي احنا حطيناه، ونص معلقة من الفلفل الاسمر. وهديله تقليبة كده كله مع بعضه، وهسيبه بقى يكمل تسويته على بال ما نعمل شوية طحينة، سلطة طحينة كده عشان نعمل بيها السندوتشات بتاعتنا. انا هنا معايا طحينة، حطيت لها نص معلقة توم مفروم، نص معلقة ملح، معلقة من الكمون، وشوية مية، حوالي ربع كوباية مية.
وهبتدي ان انا اقلبها كلها كده مع بعض الطحينة بكل المكونات اللي انا حطيتها ديت، الملح والكمون والحتة التومة اللي انا حطيتها مفرومة. وهبتدي ان انا اقلبها كلها كده، وافضل اقلب فيها لحد لما الطحينة تمتزج كده بالمية اللي انا حطيتها ولونها بيفتح معاكي. وهبتدي طبعا ان انا اضيف لها شوية من الخل، هضيف لها حوالي معلقتين من الخل، وهبتدي ان انا اقلبها تاني وهي كده هتظبط معايا. من اسهل ما يمكن طبعا سلطة الطحينة، وبتطلع مظبوطة معاكي جدا. اعمليها بنفس الطريقة ديت، تلاقيها طريقتها سهلة جدا، من اسهل ما يمكن، ما بتاخدش وقت معاكي خالص. يعني في دقيقة كده بتكوني عملتي شوية سلطة طحينة، احلى سلطة طحينة طلعت معاكي. ودلوقتي السجق بتاعنا خلاص كده استوى، شايفين لونه بقى جميل ازاي، والخضار اللي فيه كله استوى بقى كله ممتزج مع بعضه، ما شاء الله بجد شكله حلو قوي. وانا عايزه اقول لكم الريحه ملهاش حل، يعني ريحتها فعلا ريحته بجد ريحته قويه جدا وريحته حلوه. دلوقتي جبت فينو، كنت جايبه اللي هو الفينو الصغير اللي هو ميني فينو دون، وهنعمل دلوقتي السندوتشات كلها كده مع بعض. هبتدي ان انا احط طبعا طحينة كده في الساندوتش عشان احط فيها الكبدة. هو السجق مش هحط له طبعا طحينة، لكن الكبدة هي اللي انا هحط لها، هحط في السندوتشات الكبدة هحط لها طحينة كده، هديها دهنة كده من بمعلقة طحينة، وابتدي ان انا احط كده سندوتشات الكبدة. بجد ريحتها يعني مش عايزة اقول لكم عاملة ازاي. طبعا كل اولادنا بيحبوا الاكل اللي هو السريع دون، الحاجات السهلة جدا، سندوتشات. طبعا بيحبوا اكل بتاع برا، فاحنا طبعا نعمل لهم اكل برا في البيت، ونبقى عارفين احنا عاملينه ازاي وطريقته عاملة ايه ونظافته ازاي، وده طبعا حفاظا على صحة اولادنا. كل ام طبعا بتحاول انها تعمل الحاجة لولادها، بتعمل احسن حاجة لولادها، فطبعا احنا نحب نعمل لهم الحاجة دايما اللي يحبوها واللي دايما بيحبوا ياكلوها عشان ما يجيبوش من بره. فاضمن ان احنا نعمل لهم الحاجات دي في البيت، تبقي عارفة انتي عاملاها لهم ازاي. كده انا خلصت كل سندوتشات الكبدة بتاعتي، وهبتدي ان انا اعمل برضو سندوتشات السجق، اكمل كده سندوتشات السجق. طبعا البصل مع الفلفل بجد بيبقوا حلوين قوي مع متكرملين كده مع السجق نفسه وهو متحمر، بيبقوا طعمهم حلو قوي. طبعا هي بنتي اللي بتصور، هي اللي عملت السندوتشات وهي اللي عملت كل الحاجة، وكمان كانت محمرة بطاطس مع السندوتشات كده، بتبقى طبعا حلوة قوي البطاطس المحمرة مع الكبدة والسجق مع شوية مخلل بلدي طبعا، فالأكلة بتبقى مكتملة كده كلها مع بعضها. ألف هنا للي ياكل، وجربوها طبعا سندوتشاتنا ديت هتعجبكم. ودي كانت شكل السندوتشات بتاعتنا، احنا كده خلصنا كل السندوتشات، ودي كانت سندوتشاتنا. قدموها طبعا مع بطاطس محمرة مع شوية مخلل، دي شوية سندوتشات الكبدة وسندوتشات السجق. ألف هنا. لو عجبكم الفيديو اعملوا لي لايك واشتركوا في القناة وفعلوا الجرس.